originally inspired during a vigil of prayer at the Holy Sepulchre in Jerusalem, the extraordinary prayer for reconciliation, unity and peace, beginning from Jerusalem, is a call by the Jerusalem churches to all Christians and to all persons of goodwill and to the heavenly church with the angels and the saints to join spiritually each day in a great intercessory prayer for our time to God the Father under the powerful, irresistible and joyful inspiration of the Holy Spirit. The prayer is for reconciliation of mankind with God and implies firstly repentance for our sins. It is a prayer for unity, that mankind may live intimately united to its Creator and united in the mystical body of Christ, the Church. It is a prayer for peace, the peace coming from the Lord, peace within the hearts, without which no peace can be. It is a call for the individual conversion of each of us, a call for holiness. It is the conversion and the holiness of many souls that will change the face of the earth. It is also an invocation to divine mercy and for the second coming of the Holy Spirit, the Paraclete. The Lord bless you and keep you. The Lord make His holy face shine on you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. This prayer has been entrusted to the special protection of the Holy Virgin Mary, the Theotokos, the full of grace, and to Archangel Michael, the Archstrategus, head of the heavenly armies and protector of the people of God. Beneath thy compassion, we take refuge, O Theotokos. Do not despise our petitions in time of trouble, but rescue us from dangers, only pure one, only blessed one. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do you, O Prince of the Heavenly Host, by the power of God, thrust into hell Satan and all evil spirits who wander through the world for the ruin of souls. Amen. اليوم بدنا نقرا مثل بتتذكر المدايح الاولى لما بثينا، اليوم بدنا نعمل نفس الشيء بس الارمس بنعمل. ويا والده الاله الفائق القداسه خلصينا، المجد للاب والان وكل اوان. وطبعا في عندنا نحن عبيدك يمكن 6 مرات أو 8 مرات وألويا كلياتن اليوم، بس خلينا حتى نطلع شويه وخلينا نقرا قراءه واضحه لو سمحتوا. دائما يعني منتبع بالقطع من هون بالصلوات من هون وبعدين بنفتح على البيوت، يعني بدون ما نصير نقول افتح صفحة كذا وافتح صفحة كذا. البيوت موجودة على صفحة 41 البيوت الأبيات. هلا بنبلش بالبيت الأول دغري وبعدين طبعا هلا بنبلش المزمور.
تبارك إلهنا كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. المجد لك يا إلهنا المجد لك أيها الملك السماوي المعزي، روح الحق الحاضر في كل مكان، المالئ الكل، كنز الصالحات وواهب الحياة. هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس، وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت، ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن آثامنا، يا قدوس افتقدنا واشف أسقامنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا، واغفر لنا خطايانا. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس. هلموا نسجد ونركع لله ملكنا، هلموا نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي، طهرني. إليك وحدك خطيت وأمامك الشر صنعت، لكي تظهر عادلا في أقوالك وزكيا في قضائك. ها إنك أحببت الحق وكشفت لي عن مكنونات حكمتك وخفاياها. أسمعني أقوال بهجة وسرور، فتبتهج عظامي المذللة. قلبا طاهرا اخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. رد لي بهجة خلاصك، وبروح النشاط ثبتني. نجني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيشيد لساني بعدلك. لأنك لو شئت ذبيحة لقدمت، لكنك لا ترتضي بمحرقات. أحسن يا رب رضاك إلى صهيون، وابني أسوار أورشليم. اللهم بادر إلى إغاثتي، يا رب أسرع إلى معونتي. ليرتد إلى الوراء المبتغون لي الأسواء وليفتضحوا. لأن يبتهج بك جميع ملتمسيك يا الله ويفرحوا. وليقل في كل حين محبو خلاصك بعد مرة. أما أنا فبائس ومسكين، اللهم أعني. إنك أنت معيني ومهتدي يا رب فلا يهتدي. يا رب استمع صلاتي،
أصغ لتضرعي بأمانتك، استجب لي بعدلك. لا تدخل في محاكمة مع عبدك، فإنه لا يسكو حيا أمامك. لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل إلى الأرض حياتي. أجلسني في ظلمات مثل الموت الغابرين، فوهنت في روحي واضطرب في قلبي. تذكرت الأيام القديمة، هذت في كل أعمالك، وفي صنائع يديك كنت أتأمل. بسطت إليك يدي نفسي أمامك كورد لا ماء فيها. أسرع استجب لي يا رب، فقد تلاشت روحي. لا تصرف وجهك عني، فأشابه الغابطين في الجب. أسمعني في الغداة رحمتك، فإني عليك توكلت. انتشلني من بين أعدائي يا رب، إليك لجأت. علمني أن أعمل مشيئتك لأنك أنت إلهي. ليهدني روحك الصالح في طريق مستقيمة، من أجل اسمك أحيني يا رب. بحقك أخرج من الضيق نفسي، وبرحمتك أدمر أعدائي. وأهلك جميع مضايقي نفسي، لأني أنا عبدك. نسبحك، نباركك، نسجد لك، نمجدك، نشكرك لأجل عظيم مجدك. أيها الرب الملك، الإله السماوي، الآب القدير، أيها الرب الابن العظيم، يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس. أيها الرب الإله، يا حمل الله، يا ابن الآب، الرافع خطيئات العالم، ارحمنا. يا رافع خطايا العالم، تقبل تضرعنا إلى الجالس عن يمين الآب وارحمنا. لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح، لمجد الله الآب. آمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأً كنت لنا جيلاً فجيلاً، أنا قلت يا رب ارحمني واشف نفسي، لأني خطئت إليك. يا رب إليك لجأت، علمني أن أعمل مشيئتك لأنك أنت إلهي. لأن عندك ينبوع الحياة، بنورك نعاين النور. أبسط رحمتك الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بلا خطيئة. لتكن يا رب رحمتك علينا بحسب اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب، علمني رسومك. مبارك أنت يا سيد، فهمني رسومك. مبارك أنت يا قدوس، أنعمني برسومك. رحمتك يا رب إلى الأبد، فلا تعرض عن أعمال يديك. أؤمن بإله واحد، ضابط الكل، خالق السماء والأرض، كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح، ابن الله الوحيد، المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إلى حق من إلى حق، مولود غير مخلوق، مساوي الآب الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء، تجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس، وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي، تألم وقبر، قام في اليوم الثالث كما في الكتب، صعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب، وأيضا سيأتي بمجد عظيم. Yeah.
كلنا مع بعض: إنه واجب حقا أن نغبطك يا والدة الإله الدائمة الغبطة والمنزهة عن كل عيب، وأم إلهنا يا من هي أكرم من الشروبيم وأمجد بلا قياس من السرافيم، يا من ولدت الله الكلمة ولبثت بتولا، إنك حقا والدة الإله إياك نعظم. صفحة 25: إن الذي لا جسد له لما عرف ما أمر به سريا حضر مسرعا إلى بيت يوسف وقال للتي لم تختبر زواجا: إن الذي بانحداره حنى السماوات يوسع فيك كاملا بغير استحالة، فإذ أشاهده في بطنك آخذا صورة عبد أذهل صارخا إليك: افرحي يا عروستان لا عروس لها، نحن عبيدك يا والدتا. البيت الأول 41: إن الملاك المتقدم أرسل من السماء ليقرأ السلام على والدة الإله، فلما شاهدك يا رب متجسدا مع صوته المجرد عن الجسد ذهل وانتصب صارخا إليها هكذا: السلام عليك يا من بها يشرق الفرح، السلام عليك يا من بها تضمحل اللعنة، السلام عليك يا تجديد دعوة آدم الساقط، السلام عليك يا منقذة حواء من الدموع، السلام عليك يا علوا لا تسمو إليه أفكار البشر،
السلام عليك يا عمقا لا تبلغه حتى أبصار الملائكة. السلام عليك لأنك سدة الملك. السلام عليك لأنك تحملين حامل الكائنات. السلام عليك يا كوكبا مظهرا الشمس. سلام عليك يا حشا التجسد الإلهي. السلام عليك يا من بها تتجدد الخليقة. السلام عليك يا من بها يصير الخالق طفلا. افرح يا عروسة لا عروس لها. القديسة ذاتها في حالة النقاوة قالت لجبرائيل بجرأة: إنما قالك الغريب يبدو لنفسي عسر القبول، فكيف تذكر حملا من حبل بلا زرع صارخا أليلويا. لما التمست العذراء أن تعلم العلم الذي لا يعلم، هتفت نحو الرسول: قل لي كيف يمكن أن يولد ابن من أحشاء نقية؟ فأجاب ذاك بتهيب صارخا هكذا: السلام عليك يا مطلعة على القرار المعجز البيان. السلام عليك يا صمتا للطالبين برهانا. السلام عليك يا فاتحة عجائب المسيح. السلام عليك يا رأس أوامره. السلام عليك يا سلما سماوية بها انحدر الإله. السلام عليك يا جسرا ناقلا الأرضيين إلى السماء. السلام عليك يا عجب الملائكة الذائع الصيت. السلام عليك يا جرحا للشياطين مثيرا لنحيبهم. السلام عليك يا من ولدت النور ولادة تعجز البيان. السلام عليك يا من لم تعلم أحدا أن يقول كيف. السلام عليك يا من تفوق علم الحكماء. السلام عليك يا من تنير أذهان المؤمنين. افرحي يا عروسة لعروس لها. السلام عليك يا عروسة لعروس لها. إن قدرة العلي ظللت حينئذ التي لم تختبر زواجا لكي تحبل، فأظهرت أحشاءها المثيرة حقلا طيبا لجميع الذين يرومون أن يجنوا خلاصا وهم يرنمون هللويا. Yeah.
البتولة أسرعت نحو الإصابات وهي تحمل الله في مستودعها، فحالما عرف جنين هذه سلامة تلك فرحا وشرع يهتف بارتكاضه كأنما بنغمات إلى والدة الإله. السلام عليك يا غصنا يحمل برعم لا يذبل، السلام عليك يا أرضا تؤتينا ثمرا لا يفسد، السلام عليك يا من أنشأت الفلاح المحب البشر، السلام عليك يا من أنجبت غارس حياتنا، السلام عليك يا حقلة منبثة وفرة الرافات، السلام عليك يا مائدة حافلة بالغفران، السلام عليك لأنك تنعشين روضة النعيم، السلام عليك لأنك تهيئين ميناء النفوس، السلام عليك يا عرف الشفاعة المقبول، السلام عليك يا استغفار كل العالم، السلام عليك يا مرضاة الله على الأنام، السلام عليك يا دالة البشر لدى الله، افرحي عروسة لا عروس لها. يوسف العفيف شعر في داخله بعاصفة من الأفكار المقلقة، فاضطرب حين نظر إليك أنت البك وظن أنك مباشرة خلسة يا منزهة عن العيب، لكن لما عرف أن حبلك هو من الروح القدس قال هللويا. يا
26. أفتح فمي فيمتلئ روحا وأفيض بمقال للأم المالكة وأبدو معيدا بحضور وأشيد بعجائبها مسرورا. لما شاهدك كرايس الملائكة العظيم يا مريم كتابا للمسيح حيا ختمه الروح أخذ يهتف إليه السلام عليك يا مستودع الفرح يا من بها تنحل لعنة الأم الأولى يا والدة الإله الفائقة القداسة خلصينا. السلام عليك أيتها العذراء عروس الله يا ملحدة آدم وميتة الجحيم. السلام عليك يا منزهة عن كل عيب يا بلاطا للملك الأوحد. السلام عليك يا عرش النري القدير يا مجد للآب والابن والروح القدس. السلام عليك يا من أنبتت وحدها الوردة التي لا تذبل. السلام عليك يا من انتجبت تفاحة العطرة أريجا ملك الجميع. السلام عليك يا من لم تختبر زواجا يا خلاص العالم. الآن وكل أوان وإلى دار الدائرين آمين. يا والدة الإله الينبوع الحي الفياض والطيد عظيم مدايحك الملتئمين محفلا روحيا وأهليهم لأكلات المجد في تذكارك الإلهي. يا والدة الإله الفائقة القداسة خلصينا. يا والدة الإله الفائقة القداسة خلصينا. السلام عليك يا فتاة ولدت المؤمنين فتى بلا عيب. السلام عليك يا نعجة حملت حمل الله الرافع زلات العالم فيه. السلام عليك يا استغفار المجد للآب والابن والروح القدس. كل أوان وإلى دار الدائرين
آمين آمين. السلام عليك أيتها السيدة الباب الأوحد الذي جازه الكلمة وحده، يا من سحقت بولادتها مغاليق الجحيم وأبوابها. السلام عليك يا مدخلا إلهيا للمخلصين، يا جديرة بكل مديح. نحن عبيدك يا والدتا سمع الرواة الملائكة ينشدون لحضور المسيح بالجسد، فركضوا إليه لينظروا الراعي، فشاهدوه كحمل بلا عيب يرتع في حضن مريم، فأنشدوا لها قائلين: السلام عليك يا أم الحمل والراعي، السلام عليك يا حظيرة الأغنام الناطقة، السلام عليك يا سلاحاً لصد الأعداء غير المنظورين، السلام عليك يا مفتاح أبواب الفردوس، السلام عليك لأن ما في السماء يبتهج مع الأرض، السلام عليك لأن ما على الأرض يطرب مع السماوات، السلام عليك يا فم الرسل الذي لا يصمت، السلام عليك يا جرأة لا تغلب للظافرين في الجهاد، السلام عليك يا سندا وطيدا للإيمان، السلام عليك يا سمة للنعمة بهيا، السلام عليك يا من غريت بها الجحيم، السلام عليك يا من بها ألبسنا المجد، افرحي يا عروسة لا عروس لها. لما رأى المجوس كوكباً يسيره الله اتبعوا ضياءه واتخذوه كمصباح يبحثون به عن الملك القدير، فلما بلغوا إلى من لا يبلغ إليه فرحوا وهتفوا له هللويا. Yeah.
أبصرا فتيان الكلدانيين في يدي البتول جابل البشر بيده، وفقهوا أنه السيد، وإن اتخذ صورة عبد فبادروا إلى إكرامه بالهدايا وهتفوا للمباركة: السلام عليك يا أم النجم الذي لا يغيب، السلام عليك يا سنى النهار السري، السلام عليك يا من أطفى تأتون الخديعة، السلام عليك يا من تنير المطلعين على سر الثالوث، السلام عليك يا من أقصت الطاغية العاتية عن سيادته، السلام عليك يا من أظهرت المسيح الرب المحب البشر، السلام عليك يا من خلصتنا من شعائر البربر، السلام عليك يا من أنقذتنا من حمأة الأفعال، السلام عليك يا من أبطلت السجود للنار، السلام عليك يا منجية من لهيب الأهواء، السلام عليك يا مرشدة المؤمنين إلى العفة، السلام عليك يا سرور جميع الأجيال، افرحي يا عروستان لا عروس لها. غدا المجوس مبشرين لابسين الله عادوا إلى بابل بعد أن أتموا ما أوحي به إليهم، وبشروا الجميع أنك المسيح، مهملين هيرودس كأحمق لا يعرف أن يرنم. أليلويا. أشعلت في مصر نور الحقيقة، أقصيت ديجور الكذب، لأن أصنامها لم تثبت أمام قوتك أيها المخلص فهوت، والذين نجوا منها جعلوا يهتفون لوالدة الإله. السلام عليك يا نهوض البشر، السلام عليك يا سقوط الأبالسة، السلام عليك يا من وطئت عزة الضلال، السلام عليك يا من فضحت غش الأصنام، السلام عليك يا بحرا غرق فرعون العقل، سلام عليك يا صخرة أروت العطاش إلى الحياة، السلام عليك يا عمودا ناريا يهدي الذين في الظلام، سلام عليك يا سترا للعالم أوسع من الغمام، السلام عليك يا غذان يقوم بدل المن، السلام عليك يا خادمة النعيم المقدس، السلام عليك يا أرض الميعاد، السلام عليك يا من يجري منها اللبن والعسل، افرحي عروسة لا عروس لها.
أزمع سمعان أن ينتقل من هذا الدهر الحاضر الخداع. دفعت إليه كطفل، لكنه عرف أنك أيضاً إله كامل، فدهش من حكمتك التي لا توصف صارخاً هللويا. أقبل على غمامات خفيفة وخلص بيده الطاهرة الصارخين إليه. المجد لقدرتك أيها المسيح يا والدة الإله الفائقة القداسة خلصتنا. القداسة خلصينا. السلام عليك أيتها السيدة الطاهرة استغفار العالم. السلام عليك يا سلما رفعت الجميع بالنعمة من الأرض إلى العلاء. السلام عليك يا جسرا ناقلا بالحقيقة من الموت إلى الحياة جميع الذين يسبحونها. يا والدة الإله الفائقة القداسة خلصينا. السلام عليك يا طاهرة أسمى من السماوات قد حملت في بطنها أساس الأرض إلى عدن. السلام عليك يا محارة صبغت بدمائها الجوال الإلهي
أجزائنا ما أهتم الجميع، يا عمقا لا يدرك وعلوا لا يوصف، يا من لم تختبر زواجا وبها تألهنا الآن وكل آوان وإلى دار الداعي فينا آمين. يا رب العالم الإنجيل الذي تطفو يد صارخين إليك، السلام عليك أيتها العذراء، يا حرزا وسندا ومعتصما ومؤيدا مقدسا للجميع. إن البرايا بعشرها قد ذهلت من مجدك الإلهي، فإنك أيتها العذراء التي لم تختبر زواجا حبلت بالإله السيد على الجميع، وولدت ابنا لا يحده زمان يمنح الخلاص لجميع مديحك. يا والدة الإله الفائقة القداسة خلصينا. خلصت العالم من طوفان الخطيئة، السلام عليك يا عروس الله، يا نبأً وحديثاً رهيباً، السلام عليك يا مسكناً لسيد الخليقة. يا يا مقدس المجد ومميتة الجحيم، يا خدرا والضاء، السلام عليك يا فرح الملائكة، السلام عليك يا نجدة المستغفرين بإيمان. يا والدة الإله فائقة القداسة خلصينا. السلام عليك يا مدينة الملك المطلق التي أشادت بها التماجيد والتقاريب، السلام عليك يا جبلا غير مقتضى منه وغورا لا يسر. الآن وكل وطن وإلى دار هلوم نصفق بالأيادي أيها المتأله العقول، محتفلين بعيد أم الله هذا الإلهي المجيد، ونمجد الإله الذي ولد منها. يا صدى بشارة الأنبياء وزينة الرسل. يا
أيتها العذراء، لذلك نهتف إليك السلام عليك يا جزة منداتة قد سبق جدعان وعينه. المجد للآب والي الآن وكل وان وإلى دار الدائرين آمين. يا الله املأ عقولنا نعمة لنصرخ إليك السلام عليك يعلقك غير محترقة وغمامة وضاعة تضل المؤمنين بك نحن عبيدك يا قد رأينا ولادة غريبة فلنتقل
وننقل عقلنا إلى السماء، فإن الإله العلي لأجل ذلك عينه ظهر على الأرض إنسانا وضيعا، إذ رام أن يجذب إلى العلا الهاتفين إليه عللوا. بجملته مع الأرضيين ولم يغب البتة عن السماويين، إذ قد صار تنازل إلهي لانتقال مكاني، وصارت الولادة من بتول استولى عليها روح الله، فكانت تسمع هذه التقارير: السلام عليك يا مسكن الله الذي لا يحويه مكان، السلام عليك يا باب السر الجليل، السلام عليك يا نبأ لغير المؤمنين ملتبسا، السلام عليك يا فخرا للمؤمنين لا التباس فيه، السلام عليك يا مركبة قدسية للراكب على الشيروبيم، سلام عليك يا مسكنا فخما جدا للجالس على السيرافيم، السلام عليك يا من وفقت في ذاتها بين ضدين، السلام عليك يا من قرنت بين البتولية والنفاس، السلام عليك يا من بها انحلت المعصية، السلام عليك يا من بها فتح الفردوس، السلام عليك يا مفتاح ملكوت المسيح، السلام عليك يا رجاء الخيرات الأبدية، افرح يا وستان العروس لها. الملائكة كلها قد ذهلت من حدث تأنسك العظيم، إذ كانت تعاينه الذي لا يدنى منه لكونه إلهاً، إنساناً يدنو إليه الجميع فيتردد معنا ويسمع من الكل هتاف هللويا. السلام عليك يا إناء حكمة الله، السلام عليك يا خزانة عنايته، السلام عليك يا من تظهر الحكماء بلا حكمة، السلام عليك يا من تعجز البلغاء عن النطق، السلام عليك لأنك حمقت مهارة المباحثين، السلام عليك لأن مؤلفي الأساطير قد حقروا بك، السلام عليك
يا من تقطع أشراك الأثينائيين، السلام عليك يا من تملأ شباك الصيادين، السلام عليك يا من تنتشل من وحدة الجهالة، السلام عليك يا من تنير كثيرين بالمعرفة، السلام عليك يا سفينة للذين يرمون خلاصا، السلام عليك يا من المبحرين في الحياة، يا عروسة لا عروس لها. وافاه من تلقاء نفسه، ومع انه راعينا من حيث هو اله، فقد ظهر لاجلنا انسانا مثلنا، وادعى الانسان شبيها به، فهو يسمع كاله هتاف. هللويا. القداسة خلصينا. نسبحك يا جبريل، السلام عليك
ابتلوا خمرة تفرح نفوس مسجديك بإيمان. يا والدك الإله فائقك القداسة والإنسان. السلام عليك يا عروس الله التي حملت شافي البشر، يا عسل سريا أنبتت زهرة لا تذبل. السلام عليك أيتها السيدة التي نمتلئ بها فرحا ونرد الحياة. يا والدة الإله فائقة القداسة والإنسان. استطيع لسان فصيح أن يجلو بمجدك أيتها السيدة، وقد فتح السرافين إذ حملت المسيح الملك، فإليه ينتهي الآن أن ينقذ من كل ضرر الساجدين لك بإيمان. السلام عليك يا نقية، يا مصحفا كتب فيه الكلمة بإصبع الآب، فابتهلي إليه يا والدة الإله أن يكتب عبيدك في سفر الحياة. أمانا وكل وعين وإلى دار التاريخ آمين. نبتهل إليك نحن عبيدك ونحن ركبة قلبنا، فأميلي أذنك يا نقية وخلصينا نحن الغرق في الضيقات، واحفظي رعيتك يا والدة الإله من غزوات الأعداء. إن ولادة والدة الإله وهي بعد في حيز الرمس قد صانت الفتية القديسين في الآتون، أما الآن وقد تم وقوعها فهي تجمع المسكونة قاطبة لترنم. يا أمل الرب سبحيه وارفعيه إلى جميع الدهور. يا والدة الإله فارقة القداسة خلصينا. وسبق الفتية فصوروه تصويرا جليا جدا لما انتصبوا في النار ولم يحترقوا، لذلك نمدحك الى جميع الدهور. يا والدة الإله الفارقة القداسة خلصينا. الذين عرضنا الخديعة قبلا ألبسنا بحبلك عدة الخدود، والجالسين جور الزلات قد عاينا بك النور، أيتها الفتاة تسكن النور، لذلك نمدحك إلى جميع الدهور. المجد للآب والابن والروح القدس. لأنك حملت الحياة والخرس يحسنون النطق والبرص يطهرون والأمراض تطرد وأسراب الأرواح الجائية في الفضاء تقهر بك، أيتها الأدراء خلاص البشر الآن وكلما.
فليرقص بالروح كل أرضيا حاملا مصباحا ولتحتفي للطبيعة العقلية المجردة عن المادة بعيد أم الله هاتفا السلام عليك يا والدة الإله النقية الكاملة الغبطة الدائمة البتولية يا والدة الإله الفائقة القدسة والرسينا وقد بدوتي لنا نورا لنقف بورا في بيت إلهنا هاتفين السلام عليك يا سيدة العالم السلام عليك يا مريم سيدتنا أجمعين السلام عليك يا من هي وحدها في النساء جميلة بلا عيب السلام عليك يا إناً قبل الطيب الذي لا ينفد مفرغا عليك المجد للآب والابن والروح القدس السلام عليك أيها الدائمة البتولية يا حمامة حملت الرحيم
الآن وكل وان وإلى دار الداعي بنا صفحة 55. أنت يا والدة الإله العذراء سرور للعذارى ولجميع اللائذين بك، لأن مبدع السماء والأرض أعدك يا طاهرة ليسكن في مستودعك وعلم الجميع أن يهتفوا لك. السلام عليك يا ركن البتولية، السلام عليك يا باب الخلاص، السلام عليك يا سبب تجديد جبلتنا العاقلة، السلام عليك يا قيمة على الجودة الإلهية، السلام عليك لأنك أعدت ولادة من حبل بهم في العار، السلام عليك لأنك أعدت الصواب إلى المسلوب الصواب، السلام عليك يا من عطلت حملا مفسد النفوس، السلام عليك يا من ولدت زارع النقاوة، السلام عليك يا خضر الزواج الذي بلا زرع، السلام عليك يا من تصالح المؤمنين مع الرام، السلام عليك يا مربية صالحة للعذارى، السلام عليك يا مزينة للعرس نفوس القديسين، افرح يا عروسة لعروسنا. كل مديح وإن تكلف لساب
يقصر عن مساواة غزارة رافتك الغزيرة أيها الملك القدوس، لأننا وإن قدمنا لك ناشيدا تساوي الرمل عدا لا نفيا شيئا جديرا بما أعطينا، نحن الهاتفين إليك هللويا. مصباحاً مشعاً ظاهراً للذين في الظلام، لأنها بإشعالها النور غير المادي تهدي الجميع إلى المعرفة الإلهية، إذ تنير عقولهم بضيائها فيكرمونها صارخين: السلام عليك يا شعاع الشمس العقلية، السلام عليك يا شهاب الضياء الذي لا يغرب، السلام عليك يا برقا مضيئا للنفوس، السلام عليك يا من تراعب الأعداء كالراد، السلام عليك لأنك تطلعين النور الكثير الضياء، السلام عليك لأنك تجرين النهر المتدفق، السلام عليك يا من تصور رمز البركة، السلام عليك يا من تزيل وصمة الخطيئة، السلام عليك يا مطهرة تنقي الضمير، السلام عليك يا كأسا تمزج فيها البهجة، السلام عليك يا شذا طيب المسيح، السلام عليك يا حياة الوليمة السرية، افرحي يا عروسة لا عروس لها. قدما بنفسه للذين ابتعدوا عن نعمته ومزق الصك المكتوب عليهم وهو يسمع من الجميع يؤتى هللويا. لأن الرب الضابط بيده قد سكن في بطنك فقدسك ومجدك وعلم الجميع أن يهتفوا لك: السلام عليك يا تابوتا مذهبا بالروح، السلام عليك يا كنزا للحياة لا ينفد، السلام عليك يا تاجا كريما للملوك الأتقياء، السلام عليك يا فخرا أثيلا للكهنة الورعين، السلام عليك يا خباء الله الكلمة، السلام عليك يا قديسة تفوق القديسين، السلام عليك يا برج الكنيسة الذي لا يتزعزع، السلام عليك يا سور المملكة الذي لا يرام، السلام عليك يا من بها ترفع شارات الظفر
السلام عليك يا من بها تدحر الأعداء، السلام عليك يا شفاء جسدي، السلام عليك يا خلاص نفسي. افرحي يا عروسة لا عروس لها. الكلمة القدوس القديسين، أيتها الأم الجديرة بكل مديح، يا من ولدت الكلمة قدوس القديسين، أيتها الكلمة الأم الجديرة بكل مديح، يا من ولدت الكلمة قدوس القديسين، تقبلي تقدمتنا هذه ونجينا أجمعين من كل بلية، ونجي العالم أجمع من كل بلية، وأنقذي من العقوبة الآتية الهاتفين باتفاق. هللويا. السلام عليك يا منقذة حواء من الدموع، السلام عليك يا علوا لا تسمو إليه أفكار البشر، السلام عليك يا عمقا لا تبلغه حتى أبصار الملائكة، السلام عليك لأنك سدة الملك، السلام عليك لأنك تحملين حامل الكائنات، السلام عليك يا كوكبا مظهرا الشمس، السلام عليك يا حشة تجسد الإله، السلام عليك يا من بها تتجدد الخليقة، السلام عليك يا من بها يصير الخالق طفلا. افرحي يا عروسة لا عروس لها. نحن
إنا جبرائيل دهشا من بتوليتك وسنا أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا آمين.